ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي ندويو على cycle de vie d'un composant كيتسمى بالانجلي hooks. Donc هنا كتبت pour ceux qui ne connaissent pas le terme de cycle de vie, il s'agit simplement de la définition de toutes les étapes de la naissance du composant à sa mort. Donc en gros كيفاش تخيلو بحال واحد الإنسان عنده واحد التاريخ ديال الازدياد واحد التاريخ ديال الموت. دونك اون فيت ما بين الزيادة حتى الموت كاين واحد لي زيتاب. مثلا رابيدمون ما يقدر يدخل يقرا حتى يدير 3 ans. مثلا ما يقدر يدوز البيرمي ديالو حتى يدير 18 عام. ما يقدر مثلا يتزوج حتى يلقى واحد الخدمة. دونك كيف ما قلت لكم هاد لي زيتاب ما كيتقدر ديرهم حتى كتحقق واحد لي كونديسيون. دونك الا لاحظتوا هنايا عندنا المهم هاد الكونستركتور نقدروا نخرجوه حيت فريمون بحال ما داخلش في سيكل دو في، مي اون فيت اون فا لو نوتي كوميم. دونك هنا كاينين هادو اللي بالغوز وكاين هادو اللي بالخضر. دونك هادو كاملين كاينين في ان كومبوزون. باغ كونطخ هادو اللي كاينين في الخضر ما كاينينش في لي ديريكتيف. دونك اون غرو هادو اللي بالاحمر زائد اللي بالخضر كاين في الكومبوزون، اما في الديريكتيف كاين الكونستركتور وهادو اللي بالغوز. علاش؟ حيت لاحظتوا هاد كونتنت وهاد فيو بحال عندهم علاقه بالتومبليت بلا HTML، وحنا قلنا الديريكتيف ما فيهاش لا HTML. اوكي داكشي علاش هادو اللي بالخضر ما كاينينش. دونك رابيدمون هاد اكزامبل نديرو فيه هنا غير المهم نخليوها هكا مزيان. نحيدو هادشي. اوكي دونك هنا نديرو هنا واحد ان جي اف is content ready ياك. نجيو هنايا نديرو is content ready نعطيوها true. نديرو نفس القضية هنا view نسميوها my view. هنا نديرو ان جي اف is view ready. الاخرى content وهادي view. دونك view كتكون هنايا والكونتنت كتكون في البلاصه فين غنعيطو الكومبوزون ديالنا. دونك حتى هنا نديرو is view ready مزيان. باغ كونطخ هنا نديرو my content باش نحافظو على نفس السمية. هادو الا بغيتو كاع نحيدوهم ما غاديش نفعونا هدا. نديرو حنا كاع div this is a content. نديرو حنا عاوتاني نفس القضية هنا. this is a view. مزيان. اجيو دابا هنا ديجا كنديرو implements on init. غنجيو نديرو implement en fait باش نخليهم بالترتيب. غنديرو غنديرو on ng change non pardon on change pardon on change c'est seulement on change ياك. هنا ياك هنا غادي نديرو هكذا. ندير واحد console point log نديرو هنا نديرو نفس القضية هنا. لاحظوا معايا نتوما دابا في نظركم شكون اللي غيتلونسا الاول on change ولا on init؟ لا بليبار ديال الناس كيسحب ليهم واش on init هي اللي كتلونسا الاولى.
اون فيت لا، راه سي ان جي تشينج. هنا علاش ما خدماتش؟ حيت تو سامبلومون خاصني ندير input. هنايا هاديك ان جي اون تشينج هي المسؤولة على انها تجيب لينا هاد لي زانبوت وتحطهم لينا في لي فاريابل ديالنا. غندير واحد ليكزومبل ساهل. هنا نديرو تايتل، دونك سوا كنديرو ليه هكا سوا كنديرو ليه هكا. وهنا غنديرو ياك سوا دير هكا سوا دير هكا. مزيان، لاحظ معايا شكون اللي غادي تبان الاولى؟ اون تشينج عاد اون انيت. علاش؟ حيت اون فيت هاد اون تشينج هي اللي مسؤولة على انها تمشي هاد لي زانبوت تحط لي فاريابل. بحال دابا مثلا هنا دوزنا اونغولار، هذا ان جي اون تشينج هي المسؤولة على انها تحط لينا هاديك اونغولار في هاد التايتل. اوكي. واحد القضية اخرى، داكشي علاش بلي كنجيو حنايا لهاد اون انيت ملي كنديرو ديس تايتل غادي يعرفها. انت لاحظ هاي اونغولار بانت، دونك كيعرفها. دونك هنا ندير واحد القضية باش نخليهم بالترتيب. نديرو هنا واحد هكذا. دونك هنا غنكملو عندنا هنا كتجي ان جي دو تشيك. دونك دو تشيك ان جي، هذه هي الثالثة ياك. اون فيت واحد القضية اخرى، اون ني با اوبليجي باش نديرو هادو باش يخدمو لينا هادو، نقدرو نحيدوهم ويبقى خدام. انت لاحظت، ولكن باش نخليو الكود ديالنا نقيو وكوم كوا نتا اون فوا كتقرا كيبان لك هنا كتبان لك هاد امبليمنت وهادشي كتعرف بانك راك خدام بهم. اون بليس دو سا راه اصلا نتا لا لاحظتو تا هاد ويب ستورم كيقول ليا بحال كيطلع ليا ايرور كيقول لي راه خصك تامبليمونطيها. دونك حنا نخليو هادشي وغنجيو نديرو هاد after content init وهداك دونك هنا after هنا on destroy. checked. حنا درنا هادي درنا هادي حتى هي. فوالا هنا غتبقى لينا نبدلو هاد فيو. هنا نحيدو هادي اون فيت باش ميبقاش عندنا ديك الدوبليكاسيون. نديستروي. ها 6 7 8. مزيان غادي نشوفو 1 2 3. دونك اون تشينج هي الاولى اون انيت عاد هادو تشيك after content init
after content checked view init view checked. المهم هادو كيتعاودو تعرفو علاش من بعد. دونك شوفو دونك فوالا هنا هادو مديوهاش فيهم، شوفو غير من هاد الواحد حتى لسبعة ياك. انجي دو ديستروي نقول لكم علاش، حيت باقي ما كرازيناش كومبوزون ديالنا. دونك واحد الحاجه اللي بغيت نوريكم غابيدمون، هذه كيف ما قلت لكم هي الاولى اللي كتلونسا، هي اللي كتجيب لنا هاد لي زينبوت اون انيت راها باينه. غنحاول ندير واحد الحلقه اخرى وغادي ندويو على هاد الثلاثه. دابا بغيت الصراحه نركز سورتو على هاد افتر كونتنت انيت وهاد فيو انيت. دونك لاحظوا معايا واحد القضيه، الا جينا درنا هنا فيو تشايلد ودرنا هنا ماي فيو، درنا هنايا نسميوها مثلا نسميوها ماي فيو عاوتاني ماشي مشكل. ماي فيو في نظركم اشنو نديروها هنا عاوتاني هنا في نظركم هاد هنا هنايا هاد الفيو امتى غتكون بريت؟ قلتو ليكزامبل اللي قلت لكم في الاول، مثلا ما كتقدر دوز بيرميت يكون عندك 18 عام. دونك هنا عندك واحد ليطاب بالضبط، هذا فين تقدر تاكسيدي لهاد الفيو. لاحظوا انا هنايا راه درت في كاع لي زيتاب وكتبت باش كنمشي نشوف واش هاد ماي فيو فين غتكون واجده. دونك نورمالمون فين خاصها تكون واجده، غتكون واجده في هاد ليطاب الكات. غنتاكدوا من هادشي بلوتو ماشي الكات، بغيت نقول فيو. دونك حنا كنهضروا على الفيو غتكون واجده في ليطاب 6. اوكي تكون واجده في ليطاب 6 ليطاب 6 حيت كندويو على الفيو تشايلد. ها هي هنا undefined هنايا في ليطاب افتر فيو انيت حتى كتكون الفيو انيسياليزي، من بعد هذا كنقدر ناكسيدي ليه. دونك نديرو اكزامبل اخر ب ماي كونتنت. دابا بغينا نشوفو امتى غتكون واجده هاد الكونتنت. دابا شفنا الفيو، بغينا نشوفو دابا الكونتنت. ماي فيو ماي كونتنت نورمالمون تكون واجده دابا في ليطاب 4. هنا ايرور هذا لونسي ونشوفو. دي فوا راه هاد نقولها سي لايك ديكوني. مزيان. دونك في الكات خاصها تكون واجده، فوالا ها هي في الكات كتكون واجده. دونك ركزوا معايا عقلوا معايا بان الكونتنت ليطاب ديال الكونتنت كتكون قبل من الفيو. دونك سي نورمال ان فيت الكومبوزون ديالي خاص هذا يوجد، هذا من بعد هذا كيوجد بعد داكشي اللي داخل فيه هذا كيوجد هذا. دونك انا مثلا هنا عيطت لهاد اب اكزامبل وجدات هادي، هذا من بعد وجدات هادي اللي داخل في الكومبوزون. اوكي دونك رابيدمون ندويو على ان جي ديستروي. هاد فيما تبان لكم هاد تشيك دو تشيك وهاد تشيكت وهاد فيو تشيكت، بحال دابا هاد دو تشيكت تابعه لان جي اون تشينج غنهضروا عليها في واحد الحلقه اللي من وراها رابيدمون ياك. هنا بحال اشاك فوا كي ديتيكتي واحد لو شونجمون كيمشي لونسي هاد تشيكت. غادي نهضروا عليها في الان جي اون تشينج، غنهضر لكم على ان جي دو تشيك رابيدمون وانتم غادي تفهموا هاد كونتنت تشيكت عندها علاقه بكونتنت انيت وهاد فيو تشيكت عندها علاقه بفيو انيت. دونك غندويو دابا على ان جي ديستروي ساهله اون فيت. تقدروا ديروا هنا
نجي if is visible ياك. is visible true. وهنايا نقول ليه شوف set time out من بعد 5 سكوند عفاك is visible. رجعها false وغادي يحيدو من الضم. دونك بيسكو غادي يحيدو من الضم سي كو بيسكو غادي تحيد هاد الكومبوزون من الضم دونك مغادي يبقاش دونك غادي تاكرازا. دونك انا خاصني ابخي 5 سكوند تبان هادي. شوف هنا واش هادو صحاح كونتنت مزيانة تشيك ماشي هانتا ابخي 5 سكوند خاص تبان هنايا فوالا. ابخي 5 سكوند كتبان هادي علاش حيت تحيد من الضم. ها هو راه بان ليكم تحيد لاحظتو راه تحيد كانت هنايا تحيد الكومبوزون دونك اون فوا كتحيد راه غتبان هادي هنا. هانتوما لاحظوا شتي تحيد بانت هاد ديستروي. في الحلقة الجاية بغيت نعرفكم نركز على واحد القضية في هاد انجي اون تشينج. عرفكم وعقلوا معايا ان انجي اون تشينج كتكون قبل من اون انيت وهي اللي ريسبونسابل انها تجيب لينا هاد لي زينبوت وهي اللي كتخلينا باش اننا في انجي اون انيت كنقدروا اكسيديو لهاد لي زينبوت ديالنا. اوكي بغيت نهضر على واحد القضيه في انجي اون تشينج حيت بزاف الناس كيبغيو يخدموا بها. هذا صراحه هاد انجي اون تشينج غتخدموا بها ربما تري سوفون ومزيان انكم حتى نتوما تفهموه. وهذا الشيء راه كاين حتى في انجولار الان ونفس القضيه فيه داكشي اللي غادي نشرح لكم في الحلقه الجايه كاين زعما كينطابق حتى على انجولار الان. بزاف الناس كانوا كيغلطوا في هذه القضيه وبزاف الناس كان كتحاب لهم اون انيت كتلونسا قبل اون تشينج. راه حتى في انجولار الان اون تشينج كتلونسا قبل من اون انيت وحتى هذاك الشيء اللي غادي نهضر لكم ان شاء الله عليه في الحلقه الجايه كينطابق على انجولار الان. دونك حيت بزاف الناس كيبغيو يخدموا اون تشينج كيقول لك لا ما خدماش ليا علاش ما كديكلونشاش اكسيتيرا. غادي نقول لكم بالضبط علاش ما كديكلونشاش و سا ريان افوار افيك انجولار. هذا هو لو مالور سي كو سا ان رابور مع جافا سكريبت. دونك نتمنى تكون بان لكم شويه الفكره. ما بغيتش ندخل بزاف في هذا الشيء تكون عندكم غير واحد بعدا غير واحد الوقفه بسيطه على هاد لي هوكس السيكل دو في وان شاء الله نتوما تقدروا تزيدوا تقلبوا. كيف ما قلت لكم الحلقه الجايه نهضروا على اون تشينج رابيدمون. كنتمنى تكون بانت لكم الفكره. الله يسخر الله يعاونكم.